été un très très grand plaisir pour moi de t'avoir côtoyé, d'avoir gagné avec toi, d'avoir fait de belles choses, d'avoir aussi perdu. Mais on est toujours resté solidaires et on a toujours travaillé dans la même direction. Alors bon, Khaled, moi aujourd'hui, j'aimerais te dire un grand, grand, grand bravo pour tout ce que tu as fait pour ce merveilleux club. Merci, coach. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Plein de bonnes choses. عايشك merci coach. بعد 11 سنة اللي جوزتها في اتحاد العاصمة، الحمد لله يا ربي، الواحد عرفت رجال، دخلت des titres. كنت اتمنى اي لاعب يتمنى يلعب في الفريق هذا، parce que الفريق هذا ماشي بالسهل باش يجي joueur يلعب في الفريق هذا، surtout بال public اللي عنده، ب les dirigeants اللي عنده، ب les présidents اللي عنده، ب les entraîneurs اللي حكموه، soit les entraîneurs اللي فت عليهم، الله كاع ما شاء الله، الله يبارك. لحقت من الفريق هذا، لحقت الفريق الوطني، الحمد لله. كما يقول واحد، حبيت نغير، ماشي زعما اللي كره ولا الآخر، بالعكس نحب الفريق هذا، تربيت فيه. كما نقول 11 سنه، راني 31 ans، كي تولي 11 سنة اللور كان في عمري 19، جيت صغير، كنت مازالني صغير. حبيته من قلبي، كنت نمد à fond، بالك الحاجة كنت نمد à fond، سواء كنت مليح ولا ما كنتش مليح، toujours قال لي كيما يقول واحد، toujours محارب الواحد في ال terrain، نشمخ تريكو تاعي ونعرق. الحمد لله، كيما يقول واحد، دوكا عندنا دوك الواحد حب يغير، جاني الفريق هذا contact تاع احد، وين تقبلت به وشاورت ال coach والادارة وتفهموا حق الوضعية تاعي، وحبوا يخلوني نخرج، كما يقول خلوني وافقوا لي باش نروح للفريق ده، وان شاء الله ندير des bonnes saisons تما ان شاء الله.